ناسي حاجه بقى اللي بتقدرنا عشان نكمل بقيه الدنيا. الناس اللي زي الورد هي الناس اللي بتصلي على النبي. قدامنا ناس حلوه بتصلي على النبي. سيبك من البخيل، مش عاوزين منه حاجه، لان البخيل كده كده عدو الله. الكريم على اسم الكريم ربنا. سأقول الناس الطلبه دام كده كلام سقف من الله. ماليش دعوه. الناس الحلوه اللي بتتفرج. ايه ده يا ميخايا؟ احنا بنقول كام الليمونه بس؟ بتصور الراجل؟ انت بتساعدنا يا رب على طريق الحلقه. انا مالوش دعوه. حد ما اختار ربنا يسوع عطاها وينجحها في مدرستها جايه من اخر الدنيا عشان تقدر. انا بس كده؟ كمان برضه خليك واقف زي ما انت واقف كده. يلا بس كمل. ارجع يا محمد كده، ارجع لورا. ارجع لورا ما تتنحش. ارجع لدورك انت على طول. واللي ما ادناش قلنا ربنا يدينا ويديك. حد عاوز يهديه قبل ما امشي عشان مش حدش اولا احنا اسفين على الاسعاف، بس انتوا عارفين ده اكل عيشنا واكل عيشها. يعني بنقف تحت بيتك عشان انت تقدرني يا رب عيالي عن طريق الحلقه. اتفرج على حيوان وبيفهم الكلام ازاي وكل مدي نبي يصلي على النبي. اسالك يا عريس، انت زعلانه ليه؟ زعلانه عشان بقول لك يعني انت زعلانه؟ جرحت احساسك وحياه امك. طب انا اسف يا انس، اتفضلي. يا تمكت امك. ساعات صعبه.